بسم الله الرحمن الرحيم، والحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. الآن اعترفت قريش بأن 1400 شخص ليس معهم سلاح، لم يأتوا لحرب، أنها أقوى منها وأنها تقدر تقاتلها. وش بتسوين يا قريش؟ يلا تعال يا سهيل بن عمرو، راح خلص التفاوض، خلاص ما نقدر، محمد هذا صككها من كل مكان. نجح النبي ولا ما نجح؟ نجح الرسول ولم يتنازل. رح وقل ما شئت لمحمد، بس شف نشترط عليك شرط، قل له هذا السنة ما تعتمر، لأن لو دخل علينا غصب الناس بتناظرنا ان ما لنا قيمة، والرسول ما يقبل هذا لنا، واللي يبي يسوه، احنا ما عندنا مشكلة، لكن لا يدخل السنة هذه، يرجع ويعتمر السنة القادمة. قال سهيل بن عمرو انا بروح لمحمد عليه الصلاة والسلام. يوم جاء سهيل بن عمرو يمشي، شاف الرسول اقبل عليهم، قال الرسول جاءكم سهل الله امركم. انتهينا. الرسول فاهم وعارف الموضوع. جاءكم سهل بن عمرو سهل الله امركم، او سهيل بن عمرو. وسهيل بن عمرو يقبل على النبي صلى الله عليه وسلم، وجلس وقابل النبي عليه الصلاة والسلام واعتذر له. اول شيء قال نعتذر لك، احنا وقفنا عثمان عندنا، احنا اسفين، حقك على راسي يا محمد، اعتذر لك. اثنين، نعتذر لك على هالمهبل اللي جوك واخترقوا الصفوف وجبتهم لنا معقلين مربطين، احنا اسفين. هذه اول حاجة، هذا اعتراف، هذا نجاح باهر، هذا اعتراف، اول اعتراف من قريش برسول الله وبالمسلمين، واول اعتراف بقوة المسلمين، واول اعتراف بالمدينة. الان بدأ النبي عليه هذا التخطيط. شفتوا نبيكم يا جماعة؟ شفتوا رسولكم صلى الله عليه وسلم؟ شفتوا النظرة البعيدة؟ شفتوا العقل؟ شفتوا السياسة؟ شفتوا التفاوض؟ شفتوا البعد عليه الصلاة والسلام؟ السلم والرحمة الذي جاء من اجلها صلى الله عليه وعلى آله. انا ما ابغى شيء، خلوا بيني وبين الناس، لا تصكون بيني وبين الناس، اريد ادعو الى الناس. هذه الان معاهدة حقيقية، الان ستبدأ المعاهدة الصريحة الواضحة. طبعا سهيل بن عمرو بدأ يخاطب الرسول، قال يا محمد ان قريش فوضتني ان اتخاطب معك. قالوا ايش تبغون انتم؟ الرسول يقول، قال اول شيء ما تعتمر السنة هذه، تعتمر السنة الجاية. شوف الصحابة واقفين، وش مسوين الصحابة؟ محرمين يبون يدخلون. انصدموا يوم قال الرسول نعم لكم ذلك. يا رسول الله احنا جايين من المدينة ولابسين احرامنا وما بيننا وبين الكعبة الا يعني شيء بسيط، وتقول نعم؟ قال نعم. ثم ماذا؟ قال تجينا السنة الجاية وتعتمر فقط، تدخل 3 ايام ثم تغادر مكة. قال نعم ما عندي مانع. الرسول هنا الان جالس يأخذ ويعطي، والصحابة ينظرون الى هذا الكلام، هم مطيعين، بس كانوا ينظرون الهدف اللي قلنا اقل، هدف الدخول العمرة، لكن الرسول ينظر للهدف الاكبر. قال له سهيل بن عمرو وعندنا شرط ثالث. قالوا شو؟ قال من يأتي من عندك لنا مرتد احنا نقبله، ومن يأتيك من عندنا لك ما تقبله. قال الرسول نعم وافقت. الصحابة كيف يا رسول الله، كيف توافق على هذا؟ وقال الرسول عليه الصلاة والسلام لهم شرط، ومن اراد ان يدخل في حلفي عندكم في مكة يبقى معي، وله ما لي ولا عليه ما عليه، ولا يجيني. ومن دخل عندي معكم حالفكم تركته لكم ولا اقول له شيء. قالوا وافقنا. قال يا علي تعال، علي بن ابي طالب تعال اكتب. الرسول بيكتب العقد الان باتفاق. الصحابة يناظرون كيف نكتب يا رسول الله، حنا محرمين وكيف توافق لهم، حنا اقوى منهم، خلنا ندخل ونقلب عليها واطيها ونقاتل ونأخذ حقنا. قال الرسول اكتب يا علي. عمرو بن العاص يوم شافهم وافقوا على هالشروط، كان ما زال مشرك. عمرو بن العاص يوم شافهم وافقوا قام ركب على بعيره وسافر. قالوا وين؟ قال انتهت قريش مجانين، محمد اخذ حقه منكم انتم ما تفهمون. الصحابة حتى الان لم يستوعبوا الموضوع برمته. قال اكتب. مسك علي بدأ يكتب علي، قال اكتب بسم الله الرحمن الرحيم. قال بسم الله. قال لحظة سهيل، وش بسم الله الرحمن الرحيم؟ من هو الرحمن الرحيم؟ احنا ما نعرف الرحمن الرحيم. اكتب ما عرفته انا وابوي وابوك وجدك، اكتب باسمك اللهم، امسح الله الرحمن الرحيم. الرحمن الرحيم اللي يمسحها. قال امسحها يا علي ما عندنا مانع، امسحها. قال هذا ما عاهد محمد رسول الله. قال وش رسول الله؟ احنا لو نعترف انك رسول الله ما حاربناك، امسح رسول الله. انتم متخيلين علي يمسح كان يقول كذا، وش اللي يمسح؟ قال والله اني لرسول الله، يقول له الرسول صلى الله عليه وسلم والله اني اعلم اني لرسول الله وهكذا الله ارسلني وسماني، لكن سامسحها. امحها يا علي. قال والله ما امحها
علي قال معصي ما تمحي، ليس عصيانا، لكن يا رسول الله لا توافق له. قال امحوها يا علي. قال لا امحوها يا رسول الله. قال الرسول وينها ورني اياها. رسولكم لا يقرأ ولا يكتب لكنه حرك الدنيا كلها. قال هذه يا رسول الله. فوضع النبي مكانه ومحاها صلى الله عليه وسلم. قال اكتب من محمد بن عبد الله، لا تكتب رسول الله. خلنا نمشي، احنا نبغى. وهذا فيه دلالة على اننا نريد الصلح، نريد السلم، نريد عدم اثارة الدماء. التفت الرسول على علي قال لما لم تمحو يا علي؟ قال كيف امحو يا وانت رسول الله؟ قال يا علي، شوفوا الكلمة الخطيرة المبكية، قال فإن لك مثلها، ستأتي عليك مثل هذا اليوم وأنت لها مضطر. تكلم عن الفتنة، عن آخر الزمان، بس علي لم يستوعبها في تلك اللحظة. قال بيجيك يا علي موقف مثل موقفي هذا وستمحو كما أمحو. هذا الرسول، وهذه من دلائل النبوة. وعلي يناظر والناس الصحابة جالسين يناظرون، وسهيل بن عمرو يكتب. قال امحوها، فمحاها النبي عليه الصلاة والسلام، واتفقوا على ذلك الاتفاق، وكتب ذلك الاتفاق، وكتب ذلك الصلح. والرسول تو خلاص يكتبون بيوقعون، وجاء رجل يركض اسمه ابو جندل. ابو جندل من هو ولده؟ ولد سهيل بن عمرو ذا اللي يوقع مع الرسول، مربطته قريش ونحاش مسلم ولا يبغونه يروح للرسول، وجاء يركض يا محمد يا ادركني قد اسلمت اشهد ان لا اله الا، يصيح. والرسول شافه، وسهيل التفت له هذا ولده، وطاح عند الرسول قال يا رسول الله انا داخل الله ثم عليك امنعني من هؤلاء. الحين الرسول يقول اللي يجيك مني، اللي يجيك من عندنا ما تقبله. والرسول جلس ينظر، قال ابشر ابشر نقبلك. قال سهيل لا، هذا اول شروطنا، ان قبلت هذا العقد اللي بيني وبينك هذا ملغي، هذا اول واحد. قال له الرسول اجزه لي يا سهيل، اسمح لنا في هذا، تونا ما بعد وقعنا، اسمح لنا وخليه يدخل في الاسلام ويكون اتفاقنا عقب هذا. قال ابدا، لو قبلت ابا جندل هذا وخذيته نلغي العقد ولا بيننا وبينكم صلح. قال الرسول اصبر يا ابا جندل، والله ما نقدر نقبلك. الصحابه ينظرون الموقف وهم يحترقون لهذا الموقف. اصبر ابا جندل وارجع، لعل الله يجعل لك وللمسلمين مخرجا وفرجا، اصبروا واحتسبوا. يا رسول الله كيف تتركني مع هؤلاء وانا جايك ابغى الاسلام؟ قال يا ابا جندل ان بيننا وبينهم عهد اعطيناهم اياه، وانا قوم لا نغدر، والله لا يغدر، انا ما اقدر اغدر، وهذا عهد كتبته. فوقع النبي عليه الصلاة والسلام، فوقف عمر وراح لابو بكر قال يا ابو بكر اليس هو رسول الله؟ قال بلى. قال اليس هم المشركين؟ قال بلى. قال لسنا على الحق؟ قال بلى. قال اليس هم على الباطل؟ قال بلى. قال لما نعطي الدنية في ديننا؟ قال اسكت يا عمر والزم غرسه. قال اروح للرسول ما اكلمك انا. عمر زعل وجاء قال يا رسول الله ألست رسول الله؟ قال نعم. قال ألست على الحق؟ قال نعم. قال ألسنا المسلمين؟ قال نعم. قال ما هو بمشركين؟ قال نعم. قال ألست لماذا نعطي الدنية؟ قال يا عمر اصبر فإن الله لن يضيعني، لا تستعجل يا عمر، اترك الموضوع عند الله ثم عندي، وأنا عبد لله جل في علاه. أبو بكر عمر زاد حنقه، يعني انزعج، ويشوف أبو جندل يرجعونه، فجاء عمر، شوفوا الموقف المضحك الجميل وهذا بالصحيح، وطلع سيفه عمر، وابو جندل واقف كذا مربط، يقول الرسول ارجع، والرسول حط السيف كذا قال والله لو كنت في مثل هذا الموقف لاقتلن ابي في سبيل الله. يعني خذ السيف واذبح ابوك فكنا منه. فالتفت النبي صلى الله عليه وسلم اليه قال له ابو جندل لما لم تقتله انت؟ قال والله ما كان لي ان اعصي رسول الله. قال ابو جندل وانا والله ما كان لي ان اعصي رسول الله صلى الله عليه واله وسلم. شوف الطاعة والالتزام والوقوف عند امر الله، واستقبال هذا الامر بكل ما يريده الله ويريده رسوله صلى الله عليه وعلى اله واصحابه وسلم. الثقة بين الراعي وبين الرعية معنى كبير في الحديبية. يا رسول الله انت الان لن تدخل المسجد الحرام. عمر يقول له يا رسول الله انت طلعتنا من المدينة وش قلت لنا؟ قلت اني شفت رؤيا وانكم تريدون العمرة وراح تعتمرون. قال بس انا ما قلت لكم السنة هذه، انا قلت لكم السنة هذه. قال صح انت ما قلت هالسنة دي، انا قلت انا رأيت رؤيا وانكم ستدخلون مكة وتعتمرون، لكن الله لم يكتبها لكم هذا العام، ما كتبت هذه السنة. لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق، لتدخلن المسجد الحرام ان شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون، فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك
فتحا، فتحا سماها الله فتحا قريبا. هذا الفتح الحقيقي، الفتح الذي أراده الله تبارك وتعالى، الفتح المبين. عمر بن الخطاب قال: أهو فتح يا رسول الله؟ قال: نعم فتح. يقول: والله ما استوعبت انه فتح الا بعد سنة، يوم اسلم من العرب والوفود اللي اسلموا اكثر من عدد الذين جاءوا مع النبي 1400، اسلم اكثر من 10,000 في سنتين فقط. فقال عمر بن الخطاب: علمت انه فتحا واخذت اتصدق واصلي واعتق من الرقاب، ارجو الله ان يغفر لي ذلك الموقف. هو فعلها غيره، والصحابة عندهم غيرة وحس على هذا الاسلام ويريدون ان ينصر هذا الدين، لدرجة انهم من الموقف اللي تأثروا قال لهم الرسول: يلا قوموا واحلقوا رؤوسكم وانحروا هديكم، ما قدرت تدخلون، خلاص الان هم احصرتم فما استيسر من الهدي. فما حد قام: قوموا يا جماعة انحروا هديكم واحلقوا رؤوسكم. ولا حد قام. ودخل الرسول يقلب يده على ام سلمة. الرسول كان ياخذ في كل سفرة واحدة من حريمه نساء، يسوي قرعة بينهم، وكانت القرعة على ام سلمة. ودخل عليها قال: هلك قومك، هلك قومك، امرتهم بان يحلقوا وينحروا. قالت: هون عليك يا رسول الله، فانما ذلك مما رأوا، لكن اشير عليك بامر. شوفوا الحرمة، هنيئا للمرأة، هنيئا للمرأة في الاسلام المحترمة، صاحبة الرأي، صاحبة الرشد، صاحبة العقل، يقبلها، نقبل رأيها ونقبل رشدها ونقبل مشورتها. في حديث مكذوب عن النبي اللي يقول: شاوروهن وخالفوهن، هذا مو بصحيح. يقول: انا باخذ رأي حرمتي وبخالفها. لا، الرسول كان يشاور احيانا نساءه ويشاور النساء. قالت ام سلمة: يا رسول الله، اشير عليك ان تخرج امام الناس وتنحر هديك وتحلق راسك وهم بيسوون مثلك. قال: هذا هو الرأي. وطلع النبي صلى الله عليه وسلم ونحر الهدي وحلق راسه، فقام الصحابة كل منهم ينحر ويحلق، لدرجة انهم من القهر اللي شافوه من قريش كل واحد يجز راس الثاني، وحتى رأينا الدماء تسيل، حتى قال: ارفق علي يا اخي قطعت راسي من الخوف والحنق الذي رأوه من قريش وما فعلته قريش في هؤلاء الرجال. لكنهم أمة يريدون الحق، عندهم مبدأ، يريدون ما عند الله، ولذلك أسلم أكثر من 10,000 دخلوا في ذلك الإسلام العظيم. وتحقق لرسولكم الهدف الأسمى والأكبر والأعظم والأجمل عليه الصلاة والسلام، وهو الصلح الذي أراده الله سبحانه وتعالى لرسوله صلى الله عليه وسلم. وشفنا كيف الانسياب الجميل والقيادة الحكيمة من رسولكم صلى الله عليه وسلم. وقع على ذلك العقد وشهد عليه مع النبي عليه الصلاة والسلام أبو بكر وعمر وعثمان وابن عوف عبد الرحمن وابي وقاص سعد رضي الله عنهم، وابن الجراح ابو عبيدة ومحمد بن مسلمة. واما المشركون فوقع معهم مجموعة منهم مكرز بن حفص وغيرهم، وقع مع سهيل، وشهدوا على ذلك الصلح الذي كان من رسولكم محمد بن عبد الله صلى الله عليه وسلم. اسألكم بالله، حنا نسمع هذه القصص وهذه السيرة وهذا الجمال والكمال البشري العظيم، ألا يستحق هذا الرسول الإجلال والتقدير ويوضع على الرؤوس؟ بل ويتبع. قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم.